matter in the end how old they had been, or that they were girls, but only that we had loved them. With intensity. Is that everything? It seemed like he said more than that. Seems like the soldier being here is having an effect. If you could have anything in the world, what would it be? To be taken far away from here. We can show him some real Southern hospitality. ولدت في قلب هوليوود، مثلت في فيلم أبوها The Godfather وعمرها سنة، لكن بعده ب30 سنة تخرج من عباءة عائلتها وتكتب وتخرج وتحقق أرقى الجوائز. اليوم حان وقت فتح أول جمجمة امرأة في هذه القناة، صوفيا كوبولا. صوفيا كارمين كوبولا ولدت في نيويورك 1971، الابنة الأصغر للمخرج المعروف فرانسيس فورد كوبولا وزوجته صانعة الأفلام الوثائقية إلينور كوبولا. طبعا لو ما تعرف من هو فرانسيس فورد كوبولا فيا للعار، يا للكارثة. روح بسرعة تعرف على جمجمة مخرج The Godfather وأبوكاليبس ناو الآن من خلال الرابط اللي هخلي لك هو تحت في خانة الوصف. Sophia, I always wanted you to be part of the family business. كبرت صوفيا في كاليفورنيا وعاشت طفولة باذخة ماديا وفنيا. أبوها وجدها شالوا أوسكارز، عمتها ممثلة، أخوها مخرج ومنتج، أنتج نص أفلام صاحبها ويز أندرسون، عيال عمها نيكولاس كيج وجيسون شوارتزمان. فلك أن تتخيل الطفولة الرهيبة وهي من ست لست تسافر مع أبوها العالم وتمثل أدوار صغيرة في أفلامه وتزور أماكن جديدة وتتعرف على ثقافات مختلفة، زي لما راحت معاه الفلبين أثناء تصوير أبوكاليبس ناو، أو زي لما راحت معاه بيت صاحبه أكيرا كوروساوا في اليابان. يلعن أم الفلة، تخيل أنت طفل تجري في بيت أكيرا كوروساوا وأنت صغير ويطلع هو بسيف ساموراي. هاي تيمارا! He's such a Kurosawa fan, and so I remember he had like a screen on our porch and was watching Yojimbo. Our dog was named Yojimbo growing up because of the movie. غير السينما، صوفيا كانت مولعة بالموسيقى والفاشن. يا رجل في عمر 15 سنة راحت عملت انترنشيب في شانيل، وبعد انتهائها من المرحلة الثانوية التحقت بجامعة ميلز، ومن بعدها الكاليفورنيا انستيتيوت اوف آرتس لدراسة الفنون الجميلة والفوتوغرافي. Yeah, I feel like I've learned everything about filmmaking from spending all my life growing up on my dad's sets. It was always an exciting place to go, so I would always want to go after school, or I guess watching my dad or talking to people that he worked with. I wasn't really aware of it at the time. في عام 1990 وخلال دراستها صار حدث مهم جدا ما ينفع نتخطاه. أبوها الله يعطيه العافية كان شغال على The Godfather 3، وبعد ما سحبت عليه وينونا رايدر في دور ماري بنت مايكل كورليون، راح طلب من بنته صوفيا تيجي تشيل الدور. وللأسف زي ما أغلبكم يعرف، يصنف البعض من أسوأ الأداءات في تاريخ السينما. هي ما شالت الدور، شالت رادزي جائزة أسوأ ممثلة I wasn't planning on being an actress, and so I just did that part when my father asked me to, and I'd like to be open and try everything because I didn't really know what I wanted to do. قطعت صوفيا التمثيل تماما ورجعت للدراسة لفترة، بس طبعا ما كملت زيها زي باقي المخرجين، طفشت من الدراسة وراحت فتحت براند الأزياء الخاص فيها ميلك فيت. I make my living from that, so I have the freedom to not make money from film business, so you can make choices completely creatively. ما بين الفاشن وموسيقى الروك والفوتوغرافي، صوفيا كانت ضايعة، ما هي عارفة تلاقي شغفها بالضبط، حتى جانا عام 1998 وقدرت بمساعدة والدها إنها تخرج فيلمها القصير الوحيد Lick the Star. There's this whole race of aliens that are part human. So they have human features and everything. كأنه نسخة من مين جيرلز بس آرتسي كذا، بنات متوسطة يخططوا لتسميم أولاد مدرستهم. تقدر تشوفه على يوتيوب لو حابب، ما هو فيلم قوي وما راح أي مهرجان، بس تقدر تشوف فيه جذور أسلوبها ونظرتها الأنثوية المميزة، ويصير عندها اهتمام جاد في الكتابة والإخراج السينمائي، وبعدها بسنة تقرأ رواية ناجحة وتكتب نص سينمائي مبني عليها وتعطينا فيلمها الروائي الطويل الأول الرائع The Virgin Suicides. لكن قبل ما أتكلم عنه وباقي تحفها السينمائية، خلوني كالعادة أسأل السؤال الكوني. Why؟ ليه؟
لأنها مخرجة حقيقية عندها صوت فريد. أفلامها ما تحركها حبكات بل مواضيع زي الوحدة، الانفصال، الأنوثة، براءة المراهقة، الغيرة. أفلام فنية مائلة للآرت هاوس أكثر من المينستريم. دراسات لشخصيات وحيدة سجينة سواء في بيت أهلها، في اليابان، في قصر فرساي أو في فندق. غالبا ما تكون دراسات بطيئة يتكلم فيها الفريمينج والصورة أكثر من الحوار. مشاهد عشاء مثيرة، تأملات خلف نوافذ سيارات، وأشعة شمس بين أوراق الشجر دايما تلاقيها في أفلامها. لقطات حالمة بطيئة ومونتاجات موسيقية سريعة أقرب للكليبات الغنائية. تفضل التصوير بإضاءة طبيعية وألوان الباستيل، درجات الأزرق الفاتح والبيج والبينك تميز صورتها. بحكم خبرتها مهتمة جدا بالكوستم ديزاين، وكل ملابس أفلامها مختارة بعناية، بالإضافة لاهتمام واضح بالموسيقى في السكور والأغاني المختارة. باستثناء فيلمها الأول، صوفيا كتبت، أخرجت وأنتجت كل أفلامها بنفسها. تشتغل بميزانيات صغيرة، ما يهمها أفلامها تجيب فلوس على قد ما يهمها حريتها الإبداعية وإيصال رؤيتها الفنية. الرؤية اللي خلت أفلامها أقرب للمهرجانات من قلوب الجماهير. حعدد لك الآن أفلامها 8، فافتح لي الواتش ليست وقلبك ولتس جو. All to understand those 5 girls who after all these years we can't get out of our minds. السبعينات، 5 أخوات مراهقات من ضواحي ديترويت لأم متشددة متدينة حبستهم جسديا ونفسيا. نتعرف عليهم بعيون مجموعة من أطفال الحي المهووسين فيهم. قصة مؤثرة جدا صورت بجمال. أول شراكة ما بين صوفيا والممثلة كيرستن دانست، الشراكة هذه اللي حتمتد في المستقبل، بالإضافة لطقم ممثلين مراهقين جيد بميزانية $9 مليون، اللي يا دوب قدر يغطيها بمجموع أرباح 10 مليون، لكنه انعرض في سان دانس وترشح لجائزة في كان واستقبل نقديا بشكل جيد. بمساعدة والدها وأخوها، أعتقد أنه The Virgin Suicides هو الفيلم اللي نضجت فيه صوفيا كمخرجة تماما، وتقدر بكل وضوح تشوف معالم أسلوبها فيه. في 1999 تتزوج صوفيا المخرج الأمريكي المعروف سبايك جونز، اللي عطانا بعدين بين جون مالكوفيتش وأدابشن وهير، لكن للأسف علاقتهم ما استمرت واتطلقوا عام 2003، نفس السنة اللي تعطينا فيها صوفيا أفضل أفلامها وتحفة مسيرتها. Make it Centauri time. خطو. The more you know who you are and what you want, the less you let things upset you. بيل موراي في دور الممثل اللي راحت عليه ومحبوس في فندق في اليابان يصور إعلانات ويسكي، وسكارليت جوهانسون زوجة المصور الفوتوغرافي المعروف المهملة في نفس الفندق، وطوكيو المدينة اللي كانت بمثابة شخصية ثالثة نغوص في أعماقها في التحفة Lost in Translation. تركيبة خيالية رومانسية كئيبة بعض الأحيان، شخصيتين وحيدة ضايعة تعبر صوفيا عن وحدتهم بتراكيب صور وفريمات أخاذة من العاصمة اليابانية. بميزانية 4 مليون بس وفريق صغير، تجيب صوفيا مجموع أرباح يزيد عن 120 مليون، وتفوز بجوائز في فينيس، لندن، جولدن جلوبس، وتصير أول مخرجة في التاريخ تترشح لي أفضل فيلم وأفضل مخرجة وأفضل نص في الأوسكارز، وتفوز بأفضل نص. Oh my gosh, and the Oscar goes to Sofia Coppola for Lost in Translation. This is Sofia Coppola's first Academy Award. بأداءات جبارة الفيلم ينعش مسيرة بيل موراي وينجم سكارليت جوهانسون، وقدرت فيه صوفيا إنها تثبت ذاتها واستقلالها عن عائلتها وتلاقي صوتها الخاص فيها. فن فاكت يقول لك إنه شخصية المصور الفوتوغرافي زوج سكارليت جوهانسون في الفيلم كتبته صوفيا بناء على زوجها السابق سبايك جونز. سبايك جونز اللي بعدها ب10 سنين يروح يجيب سكارليت جوهانسون ويخليها تعمل الأداء الصوتي لشخصية AI في فيلم هير. طبعا انت الحين مبسوط على السليبرتي جوسب، تموت في النميمة ولد. احنا ما عندنا برنامج محترم. اللي بعده. What on earth is going on with that young couple? It's a disaster. This is ridiculous. This, madame,
is Versailles. تصميم إنتاج وديكور وملابس باذخة لحكاية في منتصف القرن الثامن عشر لآخر ملكة قبل الثورة الفرنسية ماري أنطوانيت. الفيلم يحكي القصة من وجهة نظرها الشخصية ويدرس المراهقة البريئة اللي تم تربيتها على نمط حياة معين لم تعرف غيره حتى تم تجريمها عليه. أداء رائع من كيرستن دانست. جيسون شوارتزمان ما مشي معايا. الفكرة ممتازة والمبدأ جيد، بس التطبيق كان أمريكي بزيادة علي وبزيادة على بيريد بيس فرنسي. تطور شخصية رئيسية باهت وغياب الباك جراوند السياسي المتوقع بحكم القصة الحقيقية للشخصية. أضخم فيلم إنتاجيا في تاريخ صوفيا بميزانية 40 مليون دولار، جابت منها 60 مليون وفازت بأوسكار وحيد على الكوستوم ديزاين ومختلف عليه نقديا. ما بين أفلامها تخرج أحيانا صوفيا كليبات غنائية أغلبها بانك روك لأصحابها المغنيين، نوع من الروك كذا ما يمشي معايا. بالإضافة لإعلانات لعلامات تجارية مختلفة زي Miss Dior Cherie by Christian Dior. عاشت في باريس لفترة من حياتها مع زوجها الحالي المغني الرئيسي في فرقة فينيكس توماس مارس، وخلفت بنت وروقت من الصناعة لفترة حتى عادت في 2010 من نيويورك بقصة صغيرة هادئة بطلها كمان هذه المرة ممثل. Hi, Dad. Hey, Cleo. نجم هوليوودي وممثل مشهور راعي حفلات وضياع يبدأ يراجع حياته بعد زيارة بنته لو اللي تركتها له طليقته في الفندق اللي يعيش فيه. زيه زي باقي أفلام صوفيا ما في حبكة، انت تعيش فيه مع شخصية جوني لحظات وحدة فارغة من حياته اختارت صوفيا انها تعيشك فيها من غير كلام كثير وبفريمات مدروسة تطول أحيانا في لقطاتها لدرجة تبعث على الملل. الصراحة شخصيا فيلم سموير لمسني على المستوى الشخصي وأعجبني واستقبل نقديا بشكل جيد. بطولة ستيفن دورف وإل فانينج بميزانية 7 مليون دولار، جابت منها صوفيا 14 مليون بالإضافة للأسد الذهبي في فينيس فيلم فيستيفال. Police are investigating the connection of the Hollywood Hills burglaries. America has this sick fascination with a Bonnie and Clyde kind of thing. مبني على مقالة فانيتي فير اللي تحكي القصة الحقيقية لمجموعة مراهقين مهووسين بالشهرة والمشاهير، فيبدأوا يتعقبوا المشاهير ويعرفوا فين بيوتهم ويقتحموها ويسرقوا منها ملابس ومجوهرات بمئات آلاف الدولارات. بأسلوب صحفي مميز ممزوج بفيديوهات موسيقية عالجت صوفيا موضوع مهم وحالة تسخف منتشرة عند جيل بأكمله، بأداءات جيدة جدا خصوصا من إيما واتسون. وبميزانية 8 مليون دولار جابت منها صوفيا 20 وجائزة خاصة في مهرجان كان. وفي 2015 جابت بيل موري مرة ثانية في نتفليكس كريسمس سبيشل بعنوان Very Murray Christmas، هوماج لحلقات التلفزيون الكلاسيكية اللي كانت تعرض في الكريسمس. بطولة بيل موري، جورج كلوني، كريس روك ومايلي سايرس. الحلقة كانت مسلية ما بها شيء، ما فيها قصة يعني، مجموعة سكتشات وأغاني كذا لطيفة. شخصية بيل موري الساخرة الكئيبة خلتني أقدر أكملها للنهاية. وفي 2017 تجرب صوفيا لأول مرة أنها تخرج مسرحية أوبرا بعد دعوة المصمم الإيطالي الشهير فالنتينو لها أنها تجي تخرج لا ترافياتا، مسرحية أوبرا تم تصويرها بجودة عالية. لو حابب تبحث عنها ومهتم، أنا شخصيا ماني مهتم كثير يعني للأوبرا، خصوصا لما تكون إيطالية وماني فاهم منها ولا حاجة. Girls, we all need to help. Quickly, he's losing blood. I pray that the Lord see fit to restore the health of the wounded soldier. The Beguiled. أثناء الحرب الأهلية الأمريكية جندي يصاب ويجد نفسه في مدرسة بنات خاصة. الفيلم أنتج قبل كذا عام 1971 بطولة كلينت إيستوود، وعطانا القصة من وجهة نظر الجندي. جات صوفيا دفت العدسة داخل مدرسة البنات واستعرضت مواضيع رهيبة زي البلوغ، الأمومة والغيرة ما بين مديرة المدرسة والمعلمة والطالبات بشكل فني جميل. بطولة نيكول كيدمان وكيرستن دانست مرة أخرى، وأداء رائع من كولين فارل. فازت فيه بأكثر من جائزة من ضمنها أفضل مخرجة في مهرجان كان 2017. Been busy? Yeah. Got a lot going on. Do you? He should be worshiping the ground you walk on. And if he's doing something dishonorable, you need to know. What if he's just busy? I'm in a rut. That's it.
I think we should follow him. What? واخيرا اخر افلام صوفيا كان العام الماضي On the Rocks بطولة بيل موري مرة ثانية، اللي يلعب دور الاب اللعاب الداشر لبنته رشيدة جونز اللي في بينها وبين زوجها مشاكل وتشك فيه، فيساعدها ابوها انها تتجسس عليه عشان تصيده. الفيلم بشكل عام لطيف ما ابو شيء، طبعا انت حط بيل موري في اي فيلم في العالم وحتلاقيه يضفي عليه جو الخاص ويصير لطيف، اسأل ويز اندرسون. ورشيدة جونز كمان كانت جيدة، من انتاج ابل بلس، ما نزل في السينمات خلال سنة الكوفيد 19 لكنه أخذ ترشيحات جيدة والنقاد راضين عنه. My personality is so different, so I just thought about doing it in my own way, and there's a story. My dad came to the set on my first movie and was saying, like, you need to say action louder, they need to know you're in charge, and I was like, well, this is how I'm going to do, you know, so you have to find your own way of doing things. ختاما يا أصدقاء، إحنا تكلمنا عن مخرجة عانت في بدايات مسيرتها من اختيارات عائلتها لها، ورغم أنها عاشت طفولة مترفة إلا أنها قدرت تقاتل عشان تصنع شخصيتها الخاصة وصوتها النسائي الفريد اللي يحكي قصص مهمة بأسلوب فني بديع. قول لي أنت وقولي لي أنت إيش فيلم صوفيا كوبولا المفضل عندكم تحت في التعليقات. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، واللايك لو عجبكم الفيديو، وقولوا لي كمان مين في مخرجين ومخرجات تبغونا نفتح جماجمهم في الفيديوهات القادمة، ودائما كونوا في المرس. طائرة تمر من فوقي ويجب علينا الانتظار. You are welcome in Jeddah City. You are welcome.